بعض الناس مو مال احترامات. اي والله، اي والله. بعض الناس مو مال احترامات، ويراد لها العيون الوكيحة. نصحناهم لحد ما يبس الريق، وأبد ما فادت وياهم نصيحة. الله الله. بعض الناس مو مال احترامات. لا والله. ويراد لها العيون الوكيحة. اي والله. نصحناهم لحد ما يبس الريق، وأبد ما فادت وياهم نصيحة. انطيناهم قفانا ودرنا الوجوه، طعينا ظهورنا بس مستريحة. شلك بالتحبه وما يوافيك. مو بالله شلك بيه. شلك بالتحبه وما يوافيك. الوفا اهم شيء. البخور ايش نفعه ذا ما ينطي ريحه. ابدا والله. الدرب الزينة ما يحتاج تعلوم. الدرب الزينة ما يحتاج تعلوم. ايه. اللي يدفن غالي ميت يه ضريحه. ابد.